الرحيم. السيدة فاطمة الامين، مديره جهويه وزارة الاقتصاد العيون. اولا كنحيي الاخوان في الجمعية الصحراوية للصحافة والتواصل على هذه البادرة اللي بذلوا فيها مجهود ومجهود كبير اللي كيستحقوا عليه التشجيع والتنويه. حنا كمديريه جهويه لوزارة الاتصال في العيون شاركنا في هذه المبادرة ودعمناها، اساس اننا تفاعلنا، كنتفاعلوا دائما مع كل المبادرات الهادفة للرقي والنهوض بالاوضاع الاعلامية، الاوضاع الاجتماعية والمهنية للاعلاميين بالجهات اللي كنشرفوا عليها. كذلك هذا اللقاء كان مبرمج فيه ورش تكويني في التصوير الفوتوغرافي، واستفدوا منه حوالي 20 مصور فوتوغرافي في الجهة. اكيد غادي ينمي ان شاء الله القدرات ديالهم المهنية في المجال، واللقاء في حد ذاته سيشكل محطة وتواصليه مبنية على التفاعل مع الاقتراحات الاخوان اللي كتهم النهوض بالممارسة الاعلامية بالجهة. حنا في المديرية دائما. اذا كيفاش كتشوفوا انتم الخطوة؟ كيفاش كتشوفوا الخطوة؟ هي خطوة إيجابية في اتجاه ترسيخ واحد السياسة تواصلية جديدة مبنية على التفاعل مع المديرية كقطاع منظم للإعلام بالجهة، واللي الحمد لله علنا على مجموعة مشاريع وعطينا للإخوان مجموعة ديال التوصيات بشأن التقنين ديال القطاع وبشأن الاستفادة من الأوراش اللي فتحتها وزارة الاتصال في الجهة واللي كتخص بالأساس التكوين في المجالات المرتبطة بالإعلام. صح، شكرا.